عليكم السلام. أقوال الرسول هي القرآن، يعني الرسول محمد عليه السلام يتكلم بالرسالة أي بالقرآن الكريم. وإحنا هنا لدينا كلمتان، كلمة تكررت في القرآن الكريم كلمة قل. إذن هو عليه السلام مأمور أن يقول بالضبط هذا القول. إذن كل أقوال الرسول موجودة في القرآن الكريم، ليس محتاجا إلى أن يقول شيئا من عنده. في مقابل قل في آيات تانية تقول ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين. إذن احنا عندنا هنا قل وممنوع أنه يتقول. إذن الموضوع محدد أنه عليه أن يقول ما جاء في القرآن الكريم، وممنوع عليه أن يتقول شيئا من عنده. كلمة قل في القرآن الكريم جاءت 332 مرة. وعلى فكرة منشور في موقعنا أهل القرآن كتاب كامل عن كلمة قل بعنوان قل في القرآن الكريم ليس للنبي أقوال خارج القرآن الكريم. جاءت كلمة قل في القرآن الكريم 332 مرة. وباستقراء كلمة قل والمواضع بتاعتها هنلاحظ الآتي: أنها أكثر ما جاءت في الحوار مع الناس، قل يا أيها الناس، قل يا أيها الكافرون مع الكفر، مع المنافقين، مع المؤمنين، حوارات. وربنا سبحانه وتعالى يعني يأمر الرسول أن يقول هذا القول بالذات، يعني ليس له أن يزيد شيئا أو أن ينقص. يعني قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمات سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله، لازم يقول هذا الكلام كما هو. لما في المنافقين قل لا تقسموا طاعة معروفة، ده كلام لازم يقال كما هو. قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم، ده للمؤمنين. أو للبشر قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. أو كلمة يسألونك عن كذا قل كذا، فهو مقيد بهذا القول. وبعدين ليس له بعد هذا أن يعني يجيب شيئا أو أن يذكر شيئا من عنده. الملاحظة الثانية أن كلمات قل دي تأتي تشرح شيئا جاء قبل هذا في القرآن الكريم. يعني القرآن الكريم يأتي بحقائق في العبادات وفي التشريعات وفي العقائد إلى آخره، ثم تأتي كلمة قل أيضا. يعني قل هو الله أحد، ده في لا إله إلا الله. في آية تانية من غير قل فاعلم أنه لا إله إلا الله. والكتاب اللي هو كلمة قل في القرآن الكريم بتاعي ده منشور في موقعنا أهل القرآن، جايب أمثلة كثيرة تغطي هذا الموضوع. إذن احنا عندنا القرآن الكريم قسمين: قسم بدون قل، وقسم جاءت فيه قل. وده هذا كله تكرار لأنه تفصيل، ولأن القرآن الكريم فصل كل شيء تفصيلا، ولأن بيان القرآن في داخل القرآن الكريم، ولأنه كتاب مبين. سبحانك رب لك الحمد ولك الشكر. عليكم السلام.